بسم الله وعلى بركة الله. نبداو نهار اليوم البنات. كما راكم تشوفوا راح نديروا الرحلة، نكملوا الرحلة تاعنا لجيجل، اللي رانا يعني نتاسفوا كثير لهذا الحرائق اللي صرات، يعني من ورا ما روحنا صراو الحرائق هذو. يعني ربي يجيب الخير لبلادنا هذه، اللهم بردا وسلاما لبلادي. نتمنى ان شاء الله تحبس هذه الحرائق. كما راكم تشاهدوا الرحلة تاعي، النهار الاول كنا تعبانين، كما شفتوا تغدينا، العشاء درنا حاجة خفيفة هنايا، شوية فرماج شوية thon شوية حوايج هكا خفاف، تعشينا بهم وربي ورحمته. درنا في الليل تاي وطلعت على تيراس. البنات راكم تشوفوا فيها كيفاش مدايرين لها ورا ال bungalow هذيك، مدايرين دروج كيما راكم تشاهدوا تاع حديد، ومدايرينها بالحشيش الاصطناعي هذا، حاطين طابله في الفوق، حاطين sèche-linge كيما نعدت لكم النهار الاول. وهنا يقابلنا البحر. المنظر هنا للاسف التليفون تاعي ما صورش مليح، لكن واحد المنظر واش نقول لكم. هنا الصيادين راهم يصيدوا. درنا سهره اللي فيها تاي وكاطو، سهرنا في la terrasse البرود ما شاء الله. حاولت هنا نصور لكم les bungalows في الليل، يعني حاجة sécurité كاينه، نظافة، حاجة يعني top. الناس اللي جاو كامل هنايا ما شاء الله، يعني كل واحد وحاكم سابعو، يعني متربيين ما شاء الله. حتى les agents اللي هنايا قايمين بالواجب تاعهم على اكمل وجه. عندهم زوج بيبان يخرجوا على البحر، هذوك البيبان يقفلوهم على 9 ل10 هكاك يقفلوهم، ما يخليوهمش محلولين، ويباتوا يدوروا هذوك les agents. يعني الامن هنا 10 على 10. كيما راكم تشاهدوا الناس يسهروا في la terrasse، كاين اللي يحب يخرج في الليل، كل واحد وكيفاه. احنا النهار الاول سهرنا في la terrasse كيما شفتوا، درنا شوية اتاي شوية، المهم واش كتب ربي. هنا الصباح راني فيضت الحليب والقهوة في ال presse هذا تاعهم. جيت ندير الغداء، طلبت مني بنتي الكبيرة هي اللي ديرو. كيما راكم تشوفوا قصينا اللحم، هذا اللحم تاع العيد يا البنات ديتو معايا من الدار. راني نوري لكم وراني نطيب الطاقة، انا نحب الطاقة تكون في الكوزينة. بعد ما قلات اللحم هذاك مليح، ضفت له البصله هكا قطعتها قطع بالطريقة هذه، قلات اللحم مليح مليح حتى نعطاتو تحميره، وضافت شوية ملح فلفل الكحل مع البصله هذيك، bien sûr على نار تكون قاويه. قلات البطاطا كيما راكم تشوفوا هكا بهذا الشكل، ضفتها لهذاك اللحم بعد ما غلقت عليه الكوكوطه حوالي 20 دقيقة، نقصت عليها النار خلاص. وهنا راهي تضيف الكومومبير والبطاطا هذيك، ودرنا des casse-croûtes، درنا المايونيز شوية هريسه. بما انه النهار الاول حبينا نغتنموا الفرصة اللي راح نقعدوا فيها في البحر بزاف. هنا رانا نديروا les casse-croûtes، خليت لها المهمة هي اللي دير كلش. الطبق هذا جا هايل البنات، يعني طبق صيفي بامتياز بنين. حطينا les casse-croûtes هذوك، حطينا العنب. هنا ما درتش في ال glacière لانه قريب كما قلت لكم البحر خلاص قريب عندنا. هبطنا الولاد راهم يعوموا راحوا على الصباح، وحنا هبطنا الغدا هذاك، تغدينا في la plage. كما راكم تشوفوا البحر اليوم الصبح هادي ما شاء الله. لكن انا البنات نحبو بالموجة، نحب الموجه كي تكون ما على باليش مشتيش هكا calme ما على باليش اذا كنتو كيما انا ولا لا لا. المهم خليتكم تشوفوا هذه المناظر يعني اللي ما شاء الله. وهنا جيت ندير الطاجين الحلو كما قلت لكم، ودرت شوربة، ديت معايا الحوايج من الدار، مرميطه سخونة درت لها كتانه الزيت. درت الطاجين الحلو راهو في القناة تاعي، درتو قداه نخطره. انا درت غير morceau تاع اللحم الصغير، ودرت الزبيب والمشيمشه والعوينه، درتهم في ماء سخون وشوية تاع مزهر. راني ديت معايا كلش يا البنات، كاين حوايج خفاف برك اللي شريتهم هكا باش نقص على روحي. هنا بعد ما تغدينا راني نوري لكم هنايا مع العشية الحالة كيفاه. la plage اللي رحنا ليها حنايا هذه تاع المزاير ما فيهاش الغاشي بزاف، يعني حاجة top. الاولاد كيما راكم تشوفوهم يلعبوا في البالو، اللي راهو يستمتع في البحر، كانوا حتى الناس اللي راهم يعوموا. حبيت نصور لكم الغروب، شوفوا الناس مازالوا يعوموا. هذا كامل راني نصور فيه من la terrasse. بعد ما دوشنا وغسلنا القش كيما راكم تشاهدوا. هنا حاطين كيما قلت لكم la table اللي يحب يسهر مع العشية هكا يسهر، ولا المهم في البرود. شوفوا خدموها خدمة يعني متقونه ما شاء الله. الناس اللي راهي تسقسي فيا وتقول لي قداش كريتي، راني قلت لكم بلي هذه ما كريناهاش، هذه تاع la mutuelle مع الخدمة تاع راجلي، ماشي كريناها ولا هذه داروها تاع la mutuelle الوظيفي العمومي، ما كريتهاش يا البنات. مالفا نكري في جيجل كاين ديار 300 400، كاين حتى 250. كيف تفتشوا مليح تلقاو الديار تاع 300، يعني اسعار معقولة. الطاجين تاعي راهو طاب، درت فيه الشباح كيما راكم تشوفوا. المهم درت لهم رمضان في البحر. هنا في الليل شوفوا هذاك المنظر ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله اللي ما راحوش كامل يروحوا، ولو انه يعني الحرائق هذه يعني ربي كما قلت لكم ان شاء الله بردا وسلاما على بلادنا يا ربي. كما زيامه منصوريه كنا فيها، قالوا لي بلي تحرقت الجبال تاعها، يعني خسارة خسارة، يعني واحد المناظر واحد الطبيعة ما شاء الله، يعني خسارة يعني يحرقوها ولا يديروا الشوا، يخليو شوية شاعلين. نتمنى نكونوا واعيين اكثر. هنا البنات راح نوري لكم الحاجة المليحه اللي داروها في ال camp هذا. شوفوا قبل ما تدخلي لل camp كي تكوني في البحر تجي تشلي في هذه البلاصة هذه، الرمل هذا كامل راح تنحيه في البلاصة هذه. هذه حاجة يعني داروها ما شاء الله. شوفوا ما تدخليش كامل بالرمل ال bungalow تاعك، راح تشلي كامل الرمل. داروا زوج عيون كما راكم تشوفوا. راح نزيد نوريها لكم في الفيديو المقبل باذن الله مليح. ان شاء الله ينال اعجابكم الفيديو تاع اليوم، ونتلاقاو في فيديو مقبل باذن الله.